جربوا حافظوا على البشرة تبعتكم خلال فصل الصيف، مش بس بتصير جافة، بتتعرض لأشعة الشمس والحروقات وكلها بتأثر وبتضرر البشرة تبعتنا اللي بتصير أقل ليونة. بالتالي اشربوا مي منيح، خدوا الفيتامين C اللي هو مواد مضاد للتأكسد بنلاقيه بالفواكه والخضار، خدوا الأوميجا 3 اللي كمان بيعطي لمعان للبشرة تبعتنا منشان تحافظوا عليها خلال فصل الصيف.